السلام عليكم. اذا غادي نكملوا الكور ديالنا في هذا الفيديو. غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نكريو دي فورميلير دي سيزي. قبل ما نشوفوا كيفاش يمكن لينا نكريو ان فورميلير دي سيزي، كنا قلنا قبل في لا بريزونطاسيون الاولى اللي شفنا باللي لي فورميلير الدور ديالهم سي لاجو لا موديفيكاسيون لا سوبريسيون اي لا ريشيرش ديال لي زونغوجيسترومون اولا ديال لي دوني. اذا باش يمكن ليا ناجوتي واحد لو ستاجير ولا واحد لو كليون ولا واحد لو فورنيسور ولا واحد لو بيرسونيل، ولا عاوتاني نسوبريمي ولا نموديفي لي زانفورماسيون ديالو ولا نروشيرشي. اذا هاد لي زوبيراسيون او ليو ما غادي نمشيو نحلو لا طابل ونبقاو نزيدو ونسوبريمي و انسي دو سويت. غنكريو واحد لو فورميلير اللي كيدير لينا هاد لو طرافاي هذا. اذا بالنسبه للكرياسيون ديال لي فورميلير عندنا بليزيور ميثود. حنا غنشوفوا واحد الطريقه اللي هي طريقه سهله وسامبل. اذا كنمشيو عند لونغلي كريي، فوالا غنمشيو لو جروب فورميلير وغنكليكيو على اسيستون فورميلير. هاد لاسيستون كيعاون باش نكرييو الفورميلير. اسيستون فورميلير فوالا، وغنمشيو نختاروا لا طابل اللي بغينا نكريو لها الفورميلير. بور لو مومون حنا مثلا غنختاروا لا طابل ستاجير. ها هي، غنفوت كاع لي شون هنايا ونكليكي على سويفون. غنخلي بار ديفو كولون سامبل وغنكليكي عاوتاني على سويفون. هنايا غنعطيها ان نو، غنسميوها فورميلير. سيل فو بلي راه شي مرات ملي كنديرو سويفون كيعطيكم ان ميساج ديرور. الا درتو غير اسباس هنايا راه كيعطينا ميساج ديرور. خاص ما يدارش ليسباس في الاول، خاص نبداو بالحرف الاول هكا. اذا نديرو سميه ديال فورميلير اون كليك سور تيرميني باش نكريو هاد الفورميلير. فوالا، اذا غتلاحظوا كيعطينا هاد الفورميلير هذا هما حتى لي شون كيعطينا باش نختاروا فيهم. اذا هنايا هذا سي ان فورميلير سامبل. باش يمكن لينا نبيرسوناليزيو هاد لو فورميلير، ناجوتيو لو شون نوفو اونغيستري سوبريمي. كنمشيو لو فورميلير ديالنا هنايا، كنكليكيو دروا عليه وكنديرو مود كرياسيون. فوالا، كنجيو لهاد لو مود كرياسيون هو اللي كيساعدنا باش كنجبد شويه في هاد لي دوز اسباس اللي عندي هنايا. فوالا، يمكن ليا ا تو مومون نقص اولا نزيد في لاطاي ديال هاد لي شون هادو. فوالا، مثلا حتى هنا غنقصو شويه كوم سا. فوالا، اذا هادو هما. اذا غنمشيو حنايا نديرو دابا غناجوتيو دي بوطون ولا دي كونترول كيتسموا لي كونترول. اذا هنايا باش ناجوتيو لي كونترول كنمشيو لونغلي كرياسيون هنايا، وهنايا عندنا لو جروب كونترول اللي فيه واحد المجموعه ديال لي كونترول جرافيك ايماج. مثلا هو هنايا جرافيك، بغينا نزيدو ايماج، بغينا نزيدو لابيل ولا اون ايتيكيت ولا نزيدو ان بوطون. اذا عندنا هنا بليزيور كونترول اللي يمكن لينا ناجوتيوهم في الفورميلير ديالنا. هنا غنمشيو تقريبا غادي نخدمو سولمون لو كونترول ديال البوطون. غنمشيو نكليكيو على بوطون وكنجي لهنايا مثلا غنبديو بلو بوطون نوفو اللي باش كيسمح لينا باش نكريو واحد لو نوفو اونريجسترومون. اذا كنكليسي لو كونترول بوطون كتحل لي هاد لا فونيتر هادي. غتلاحظوا في هاد لا فونيتر عندنا لي كاتيجوري وعندنا لي زاكسيون. كل كاتيجوري عندها دي زاكسيون ديالها. مثلا لا كاتيجوري ديبلاسمون اونتر انغيسترومون كنلقاو فيها بروميير ديرني انغيسترومون سويفون انسي دو سويت. اوبيراسيون سور لونغيسترومون مثلا ajouter, annuler, imprimer, sauvegarder, supprimer et ainsi de suite. هادو دي زوبيراسيون على الفورميلير. مثلا appliquer le filtre d'un formulaire, fermer un formulaire, imprimer le formulaire. وهذا سي بور لي زيتا، هذا بور ابليكاسيون. هنايا بور لو مومون غنمشيو مادام غنديرو بوطون نوفو. اذا غنمشيو لا كاتيجوري اوبيراسيون سور انغيسترومون وغنمشيو لاكسيون ديال اجوتي ان نوفيل انغيسترومون ونكليكيو على سويفون. فوالا، اذا هنا كيكون عندنا جوج اختيارات. هاد لو بوطون هذا واش بغينا فيه تكست يعني غيكتب لينا فيه اجوتي انغيسترومون، يمكن لينا نبيرسوناليزيو هنايا، ولا بغينا ايماج. في لي زيماج عندنا جوج، عندنا هذا وهذا. اذا حنا غنخليو ليماج بار ديفو، ولا نمشيو نديرو تكست، نديرو نوفو ستاجير. فوالا، نوفو ستاجير
سويفون غنخليو لو نون كيما هو. فوالا ها هو لو بوطون نوفو ستاجير دار لينا. دابا غنمشيو نديرو لو بوطون اونغوجيستري باش نونغوجيستريو واحد لو ستاجير. نفس الطريقه غنمشيو نديرو هنايا وغنمشيو عاوتاني لا كاتيجوري اوبيراسيون سور انغوجيسترومون وغنختارو sauvegarder ان انغوجيسترومون. وهنايا غنديرو ليه غنختارو enregistrer. فوالا كما قلت لكم حتى هنا يمكن لينا نختارو ايماج. هنا غنخليو تكست suivant terminé. فوالا ها لو دوزيام بوطون كاين عندنا هنايا. غنديرو ان تروازيام بوطون ديال لا سوبريسيون. توجور غنمشيو لا كاتيجوري اوبيراسيون سور انغوجيسترومون supprimer un enregistrement. suivant غنجيو لهنايا نديرو supprimer suivant et terminé. voilà. سي بون غنمشيو دابا اذا درنا نوفو انغوجيستري سوبريمي غنزيدو ريشيرشي عاوتاني نجيو لهنايا. فوالا اذا ريشيرشي كاين فين كاين ما كاينش في لا كاتيجوري اوبيراسيون سور انغوجيسترومون. غنمشيو لديبلاسمون وغنديرو ريشيرشي ان انغوجيسترومون. فوالا هنايا غنخليو ليكون ديال هذا ليكون هادي ديال ريشيرشي ديال جوميل وغنكليكيو على سويفون تيرميني. فوالا احنا هنايا خلينا ليكون ديال نكبر شويه هاد لي بوطون. اذا عندنا نوفو انغوجيستري سوبريمي ريشيرشي. نزيدو ان اوتر بوطون ديال اللي كيسد لينا هاد الفورميلير الا بغينا نسدوه. عاوتاني غنمشيو للكونترول نمشيو للبوطون. هاد المره غنمشيو اوبيراسيون سور فورميلير وغنديرو فيرمي ان فورميلير كوم سا. يمكن لينا نختارو هاد ليكون ولا هادي. غنختارو هادي suivant et terminé. voilà. Voilà, إذا عندنا nouveau enregistrer, supprimer, rechercher et quitter le formulaire. هنايا غنأجوتيو لي بوطون دو نافيغاسيون. لي بوطون دو نافيغاسيون هما لي بوطون اللي كيمشيو لينا من البروميير سويفون بريسيدون اي انسي دو سويت. إذا غنمشيو نأجوتيو عاوتاني واحد لو كونترول بوطون وغنديسينيو هنايا. غنمشيو ديبلاسمون. هنايا اول واحد غيكون عندنا بروميير انغوجيسترومون سويفون. غنخليو ليكون بار ديفو سويفون تيرميني. عاوتاني نجيو نديرو ان اوتر بوطون هنايا حداه. هذا غيكون enregistrement précédent suivant terminé. عاوتاني غنجيو نديرو هنايا ان اوتر بوطون. هاد المره غنمشيو عند enregistrement suivant. فوالا suivant et terminé. وهنايا حداه غنديرو dernier enregistrement. فوالا dernier enregistrement هي الاولى suivant terminé. اذا هادو هما لي بوطون دو نافيغاسيون. وهنايا لي بوطون ديالها فورميلير ستاجير يمكن لينا نبدلو لو نون. غنخليو بار ديفو فورميلير غنونجستريو ونسدو الفورميلير ديالنا. لاحظوا دابا ملي غنمشيو نحلو لو فورميلير غتلاحظوا كيعطينا لي بوطون. هما لي بوطون دو نافيغاسيون dernier enregistrement premier enregistrement nouveau stagiaire اوتوماتيكمون كيعطينا لا بوسيبيليتي باش نعمرو واحد لو ستاجير جديد. فوالا انغوجيستري الا بغينا نبدلو في شي حاجه نبدلو في شي ستاجير ونونجستريو لي دوني ديالو كنكليكو على انغوجيستري. هنا سوبريمي فوالا هو كيتسوبريمي لونجسترمون. فوالا وهنايا ريشيرشي ملي غنكليكيو على ريشيرشي هنايا نختار فوالا ريشيرشي. غندخل باش غنريشيرشي مثلا غندخل 302 ولا غندخل هنايا لو كريتير اللي غنريشيرشي به. وهنايا سي لو بوطون ديال كيتي لو فورميلير. اون فوا غنكليك عليه راه كيتكيتا لو فورميلير ولا كيتسد داك الفورميلير ديالنا.
اذا نفس الطريقه اللي شفناها في الفورميلا ستاجير نابليكيوها على لا طابل فيليير ولا طابل جروب. هكا غنكونوا سالينا هاد الكور هذا ديال لا كرياسيون ديال الفورميلا. نتلاقاو في الكور الجاي ان شاء الله.